هل يرضع منها مباشرة أم بواسطة الكأس؟ فأنا أقول لم ينقل إلينا فيما علمنا طريقة إرضاع زوجة أبي حذيفة لسالم مولاه، لم تقل لنا إلينا الوسيلة. وأنا أقول شخصيا لا مانع عندي من أن يكون الرضاع مباشرة من شو يسمى حلمة، لأن هذا لا يستلزم ما قد يخطر في بال الناس فتنة، لأن الفتنة إنما يكون في إظهار الثدي العبن الممتلئ، قد يكون هنا فتنة، وهذا مو ضروري أن تجي تكشف الدم منه، وإنما تكشف مقدار الحلمة هذه. والحلمة كما يعلم الأزواج ما هي موضع شهوة، لأنها